السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أهلا وسهلا بكم على قناة الجديد. ديروا لنا like، ديروا لنا اشتراك. الله الله، ديروا لنا like يا خاوتي، دير like للفيديو. لا لا، دير like للفيديو يا خويا، إلا عجبك دير like ولا ما عجبكش دير like. الله الله. عندك مشكل ولا استفسار خليه لنا أيضا في التعليق أسفل هذا الفيديو، وسوف نرد عليك إن شاء الله في أقرب وقت بالحل المناسب لمشكلتك. موضوع اليوم وحلقة اليوم هو عندك الانترنت تروح لك ليه ليه، عندك les gigas كي تفليكسي les gigas ما يحكمولكش، يروحوا لك ليه ليه. هذا المشكل اللي راح يعاني منه بزاف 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 من المستخدمين، كي فليكسي ليه ليه يولوا يدوموندو فيه les gigas. تروح فليكسي رانا خلاص كملنا، OK، يفليكسي مرة زوج في الشهر يولي يعاني، يخسر دراهم بزاف، يولي يعاني، يكره ال flexage، يكره الانترنت partout. OK، كيفاش راح تنيفيتي الانترنت ولا تنيفيتي هذا التآكل تاع الانترنت، تولي تحكم لك الانترنت، دير العرض تاع 100,000 يشد لك الشهر في موبيليس ولا في أوريدو ولا في جيزي. راح نفهمكم في الطرق البسيطة، تبعها وشوف كيفاش تتغير استهلاك الانترنت عندك. تبع معايا. اول حاجة تتوجه ليها تروح لسوق بلاي، الجوجل بلاي اللي عندك. OK، راه هو المصيبة تانيك راه ياكل بزاف les connexions، التطبيقات هذوك يهبطوا les mises à jour، يهبطوا التحديثات بدون تدخل منك. تروح ال paramètres هنا، ومن بعد تروح لل réseau هنايا، ومن بعد تروح لل mises à jour هنايا. ال mise à jour هذا تاع التحديثات تاع التطبيقات، كاين تطبيقات راهم يبداو يتيليشارجوا في التحديث الجديد من جوجل بلاي وياكلوا شغل يدولك les mégas بدون تدخل منك. تهبط ديرها في هذا الخيار الاخير. OK، ديرها هكا، ما الا لقيتها هنا ديرها هنا، وإلا لقيتها هنا ديرها هنا، ثم دير OK، تهبط هذا، توقف هذا التحديثات. هذه اول خطوة. الخطوة الثانية تبع معايا، تدخل لليوتيوب. OK، كي تكون تتفرج في فيديو مباشرة قبل ما تنطلق في مشاهدة الفيديو تروح هنا ومن بعد تهبط. شوفوا الصيغة تاع الفيديو هي 10080، أي جودة HD، هذه هي تاكل les connexions. تتفرج فيديو بهذه الجودة تروح لك 1 giga، 2 giga، 3 giga، حتى ل 5 giga normal. تتفرج زوج افلام ça y est راحت 10 جيجا ولا 12 جيجا. تفرج ثلاث افلام لازم تروح تفليكسي 100,000. OK، في ظرف 3 سوايع 4 سوايع. على بها راهي تستهلك لكم الانترنت بزاف. لازم تنقص الجودة. OK، جودة الفيديو لازم تنقصها، تكليكي على الجودة هذيك ومن بعد تروح للخيار هذا الأخير ومن بعد تخليها 360 هكذا. 360 إلا ولات اوتوماتيك كل ما تجي تتفرج تلقاها 360، اللهم بارك، أي تفعلت الخدمة تلقائيا. ما تفعلتش لازم عليك كل ما تدخل فيديو وتروح تعاود تكليكي هنا وتعاود تكليكي هنا وتخيرها 360 هكا، تتفرج بهذه الجودة البسيطة اللي تقدر تتفرج بها normal وما تستهلكلكش الانترنت. هذو زوج حوايج راهم ياكلوا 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 خاوتي الانترنت بالبزاف، خصوصا تاع اليوتيوب. هذه كما قلت لك تتفرج بها زوج افلام ça y est راحت 10 جيجا، راحت 12 جيجا. ولا كان كاين صيغات اكبر من هذه، كي تتفرج بهم فيلم واحد يكون فيه نص ساعة برك، فيديو واحد، خلاص ça y est راحت لك حتى 20 جيجا. OK، جرب اخويا هذه الطريقتين وتشوف ال connexion كفاه راح تولي تحكم لك حتى الشهر. الا حبيت تزيد تكونفيرمي وتزيد تتاكد اكثر واكثر دير واحد الطريقة واحدة اخرى معاهم. OK، هذه الا حبيت برك. من الافضل تعاود تكليكي هنا على البيانات تاعك، تكليكي هنايا الشريحة تاعك اللي راهي فيها ال connexion طبعا، وتنزل هنا الى خيارات 4G و 3G، راح ترجع الشريحة تاعك 3G و 2G. OK، خليها بهذا المنوال وراح تمشي لك حتى 3G. اذا كانت 4G تمشي لك بسرعة خيالية، واكيد كانت تمشي لك بسرعة خيالية، لانه ال connexion كي تستهلك لك les gigas يقضاو لك بزاف، هذا دليل على انه الانترنت عندك قوية. كي تدخل لليوتيوب مثلا تشاهد الفيديو بصيغة عالية كما قلت لكم. OK، صافي، حتى وتنقصها 3G تولي تشتغل 3G قوية بالبزاف وما تستهلكش الانترنت دائما. المهم خليك على هذا الطرق وان شاء الله وبربي ما راحش تزيد تعاني من هذا المشكل. نتمنى الفكرة تكون وصلت. OK، صافي، العقلية تاع باش تبدل من 3G، من 4G ل 3G ماشي ضرورية الا طبقت الخطوات هذوك زوج، بصح من الافضل انك تعاود تهبطها 3G. شي عادي، الا كان عندك ال réseau مليح راح تمشي لك ال connexion، حاجة ما تتغير، وتكون ال connexion تاعك محدودة وراح يدوم معاك الانترنت شهر كامل. OK. وما تستهلكش الانترنت كما كنت تستهلكها. OK، جربوا هذه الطرق وردوا عليا في التعاليق. OK، واذا كان عندكم مشكل ولا استفسار خلوه ايضا في التعاليق وسوف نرد عليكم ان شاء الله، والسلام عليكم.